يعني على اخر وقت صار جاي يطلع القاب. ابن القحبه، انت بسوريا طول ما عرفتك ولا فلس بجيبك، عبارة عن واحد لقام. يعني ما استبعد انت بقبرص تدخل بالفواتح حتى تاكل يا ابن الخرا. قروبك كلها حرامية موبايلات. اقسم بالله اني انقهر عليك، سبتني واني مو يمك ولا حواليك. الظاهر يا جاي تبحث عن الشهرة مع العلم، يا اخي انت تلميذي وانا الورقة والقلم. انت تتعلم تكتب كلماتك ابن ال bitch، هذا ناقص ناتج من اختك المطلقة داليا اللذيذة اللي بامريكا بشر. فاذا تحب السب فسموها خلك تريدني اراجع ام المناظر واطفك فيها واقص من دلك والعلك والد والديها. في عراق كم رابر بالساحة ناج، واخرهم اللي جرته بحلق من عندي تالي باج. تعرف عن الدرامي بارد بشكل يظل ساكت طول الوقت وفجأة يدمر. الزمهم واحد ورا الثاني واشردهم بالكبل لحد جسمهم من الجلد يحمص ويحمر. يتكلمني عن الهندسة مثل قط ماله وفى، كلماتي دخلت للساحة مثل ما شرته. فصمته ابو ال free بدا بمهنته، علمت المهمة بس الخيال بصفة. يتكلمني عن الهندسة مثل قط ماله وفى، كلماتي دخلت للساحة مثل ما شرته. فصمته ابو ال free بدا بمهنته، علمت المهمة بس الخيال بصفة. يا خيلك يا ابو محمد خليها سكتة ومشيها، ترى الفضايح مخلي هذا طلعت الاخضر مع اليابس، يحترق جسدكم بسهم من عابس. فاحذر يا ولد درامي للابد، روح راجع دساتك كلها نسخ كلماتي او كلمات معجب، يعني باصم علاماتي. طبعا تصير معروف دام كلمات الملوك، الفخر للاصل ما يعود المنتج يا صعلوك. بس هذا عيب الطير ياكل وما يشبع، عاجلا ام اجلا لعمك راح تخضع. رامي للابد خالد لا اموت، خالدون لا نموت، للابد خالدون لا نموت للابد. درامي يا ولد للابد درامي system، you know motherfucker. استهتيزا جبران yo yo yo. يا ابو محمد تعال شوف اللي صار بغيابك، راب العراق صار برخص الثمن. اي نعم الثمن، ناس تبيعه وناس تشتري بحبة تمن، اي بحبة تمن. زين ما شفت اللي صار وزاد عذابك. يتكلمني عن الهندسة مثل قطالة وفى، كلماتي دخلت للساحة مثل ما شرته. فصمته ابو ال free بدا بمهنته، علمت المهمة بس الخيال بصفة. يتكلمني عن الهندسة مثل قطالة وفى، كلماتي دخلت للساحة مثل ما شرته. فصمته ابو ال free بدا بمهنته، علمت المهمة بس الخيال بصفة.